السلام عليكم. اخذنا هذا المستودع بده تنظيف، اجوا معي بدهم يساعدونا، تابعونا للاخير لتشوفوا النتيجة. وهذا المستودع قبل، شوفوا هاي اجوا معنا الاولاد مشان يساعدونا. شوفوا كمية الاوساخ بالمستودع استلمناها مشان ننظفه ونساعد جوزي. جيت انا والاولاد كرمال نساعده. شوفوا الاوساخ، شوفوا العنكبوت، شايفين؟ يعني مستودع وسخ. يمكن من اول ما سكنت البناية ما حدا نظفه، بس نحن رح ننظفه باذن الله، رح نرجعه جديد ونسلمهم اياه لاصحابه. وهاي هو المستودع، خليكم للنهاية لتشوفوا النتيجة. بالفيديو لهون لا تنسوا تحطوا لنا like. أمانة عليكم اللي وصل بالفيديو لهون لا ينسى يحط لنا لايكات. شوفوا بنتي يا حرام قديش تعبت. نامت على القاعد. إن شاء الله الله يغنينا من فضله يا رب وتصير حياتنا أحسن. نيمتها هون لحتى كمل. شوفوا خلصنا قسم كتير كبير، ضل علينا هون شوي الفحم. إن شاء الله رح نكمل كل شي، بس حالي حأمرض من ريحة الغبار الموجودة كتير قوية. شوفوا هاي النتيجة. فكرة الأرض نظيفة بس هي مصدية ومبقعة من كتر الوسخ، بس شوفوا ما شاء الله صار نظيف، حتى ريحته تغيرت، الحشرات اللي فيه كلها راحت. شايفين؟ شوفوا ما شاء الله قديش تعذبنا بس صار غير شكل. شفتوا الفيديو للنهاية لا تنسوا اللايك والاشتراك، وإن شاء الله يا رب هيك بعد هالتعب الله يجعله بميزان حسناتنا، ومع السلامة.